150 درهم. أقل ثمن هو أقل ثمن هذا. Bon, pardon. أمورا تزوينة نخليك لي الابتسام الله يكبر بك حبيبي ديالي عويناتك اللي فنين لهلا اختك الزين ديالي ميرسي بوكو. دونك فوالا بالنسبه كملي لينا كورميطاج وي لولو هادشي اللي كاين قلت لكم لي بري ديالهم كاملين. هادي 6800 درهم، هادي 5900 118، هادي 5800 ديال هادي اللي فيها خريشات 5400 وهادي 2100. وبالنسبه لهاد لا بروميير دايره 2200 درهم 44000 ريال 2200 درهم بيان 220 اورو. لا باك دو مارياج داير 3000 درهم 3000 درهم 160000 ريال 3000 درهم. وهذه اللي هنا 2100 درهم 142000 ريال 2100 درهم بيان 200 يورو 210 اورو. 2100 درهم اللي هي 2100 درهم وبيان 200 يورو 210 اورو. الله يخليك براسلي لويز داكوغ. نذهب للخطأ انا نوريه لك دابا غير خليكي معايا داكوغ. دونك هانتوما بالنسبه لهاد لاباك اللي هنا داير 2100 درهم 42000 ريال 2100 درهم وبيان 200 يورو 210 اورو. فوالا 2100 درهم. بون لي في عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل، ديروا لي لايك اي لي جادور باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف بيان سور سي فو فولي. دونك فوالا الله يخليك براسلي السلام عليكم نورا بوجودكم ميرسي بوكو. دونك عافاكم كيف قلت ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل، ديروا لي لايك اللي جادور باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. دونك فوالا ربي يخليكم. دونك عافاكم ديروا لي لايك اللي جادور. فوالا صغيرة بس كاين هذيك صافي تما اللي يقول لك هذا خدا وزي ميرسي. ها يمكن شنو يكون تمام براسليك لو عافاك اريج امير. بالنسبه للبراسليك لو اللي لابسه ليكم هنا هانتوما البنات داير 3500 درهم 70000 ريال 3500 درهم بيان 350 اورو 350 اورو اللي هي 3500 درهم 3500 درهم بيان 350 اورو. بالنسبه لهاد البراسلي كلو هما نورمالمون لي كلو كيبداو ابارتيغ ديال 3000 درهم ديال 3000 درهم. اريج امير 3500 درهم هذا. الا بغيتي كاين قل وكاين ماكس راه حبيبه ديالي انت واللي بغيتي. فاطمه عنبر وعليكم السلام حبيبه ديالي ميرسي. دونك هاد لا باك دو مارياج 3000 درهم ou bien 300 euros 60000 ريال 3000 درهم 3000 درهم ou bien 300 euros 300 euros. فوالا اللي هي 60000 ريال. دونك فوالا 3000 درهم بيان 300 اورو. هاد لاباك 2100 درهم 42000 ريال 2100 درهم بيان 200 يورو 210 اورو 2100 درهم. شنو ندير لي الجواب ديال النهارده اسمع قري بالنسبه لهاد لي 3 براسلي اللي لابسه لكم هنا هانتوما جابت براسلي بلا حجر. ها هو هذا فيس الفيس والكلو راهم بلا حجر. كاين هذا الفيس كيبقى لكم البنات 5700 درهم 1700 درهم بيان 560 يورو 570 اورو.
5700 درهم 114,000 ريال بالنسبه لهاد البغاسلي فيس والكلو. ما شفتش انا هذاك الكومونتير سينو هابي بلوك. دونك فوالا مالي هورا خديجه مرحبا بك. دونك فوالا غادي نوريكم لي باك مارياج، خليكم معايا. ديجا هذا اللي كنت لابسه لكم هنا داير 3000 درهم 160,000 ريال 3000 درهم. كاين هاد لاباك داير 2500 درهم 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم. 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو 2500 درهم. 50,000 ريال هي 2500 درهم بين 250 اورو. نو رزان سور كوموند ديجي الواتساب صيفط لينا ميساج. دونك هذا داير 2500 درهم. عافاكم البنات بارطاجيو لو لايف مع يعني الناس اللي كتعرفوا مقبلين على الزواج بيان سور باش يشوفوا لي باك مارياج اللي غادي نعطيكم اوجوردي. دونك غير ديروا لي لايك اللي جاتو وبارطاجيو لو لايف. كاين شي وي ورده كاينه راه غير تسدين المحل ما نوريكم تبارك الله الشي وجو غزال. فيرموار ديال الفيس كيفاش داير ريحه هكا بحالو يعني ماشي فيرموار ديالو بحال هذوك اللي كتعرفوا نو. هانتوما انا راه كنجبد والله العظيم ملي كنجبد ديال بصح راه ما كيتحلش كاع ما كيوقع له والو. انا راه كنجبد ديال بصح هانتوما غيبان لكم في يديك راني كننثر. سينون كديروا له بحال ما هكا كتبركوه هنا كيتحل. شفتوا هاد الفيس صراحه خطيره البنات رائع بزاف بزاف هكا طق. شتي انا كنجبد والو شوفوا من الداخل الخدمه ديالو واعر غزال بزاف بزاف هاد الفيس. زعما الصراحه نبغيه لاي وحده كيعجبها الفيس دونك تاخذ هاد الموديل هذا اي كيجي رائع. دونك هاد لاباك داير 2500 درهم 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو. كاين هاد لاباك داير 2500 درهم حتى هو 2500 درهم. 2500 درهم 2500 درهم ou bien 250 euros. 50,000 ريال 2500 درهم bien 250 euros 250 euros. فوالا ميرسي ورده الله يكبر بك. هذا اللي بغيتي ان شاء الله تطويل الغزال هاد البغاسلي ديال الفيس. دونك هاد لاباك داير 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم. 2500 درهم بين 250. كاين هاد لاباك داير 3200 درهم اللي هي 64,000 ريال 3200 درهم بين 320 اورو 320 اورو 64,000 ريال هي 3200 درهم بين 320 اورو. فوالا 3200 درهم بالنسبه لهاد لاباك دو مارياج. هاد لي موديل اللي كنوريكم هاد الناس راه باغمي لي ديرني موديل اللي خارجين في لي باك دو مارياج. دونك هانتوما 3200 درهم اللي هي 64,000 ريال. كاين هاد لاباك داير 2800 درهم 2800 درهم ou bien 280 euros 280 euros. 2800 درهم ou bien 280 euros 280 euros. كاين هاد لاباك داير 2700 درهم 54,000 ريال. 2500 درهم. بحال اللي كيتباع في كارتي درتو ليه خدمه رائعه ما شاء الله. اللولو راه ديال كارتي شاريينها اختي حتى حنا ماشي حنا اللي خادمينو. الخدمه ماشي ديالنا شارينو لان الا جينا نخدمو حنا ما غاديش يكون بهاد الخدمه اللي سبقونا هكا نو. دونك هادو من الشركه هكا دايرين. سالي ما شيري طقم حريم السلطان الحضور حريم السلطان باردون في لانستون ما كاينش. الا بغيتو دوزو الواتساب صيفطوا لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا. دونك هانتوما بالنسبه لهاد لاباك داير 2700 درهم 54,000 ريال 2700 درهم بين 260 يورو.
كاين هاد لا باغ كيبقى لكم 3200 درهم 3200 درهم اللي هي 64000 ريال 3200 درهم بين 320 اورو 320 اورو اللي هي 64000 ريال 3200 درهم في لي تاي الصغار. وي فاطمه هذا راه ديجا تاي صغيره. انا حيت يدي انا جاني هنا ما غيجينيش هنا حيت انا يدي غدا وكتعمر. فهمتوا شنو بغيت نقصد لكم؟ دونك هنا كتجيني الحاجه صغيره. الا بغيت شي حاجه تجيني زوينه كنديرها صغيره هنا. بغيت شي حاجه زعما شويه لا طاي ديالها كبيره كنهبط لهنا دونك وهي غادا. هذا لا طاي ديالو كبيره نورمالمون الا درتو هنا ما غيجينيش. هذا لا ميم شوز دونك انا يدي غدا وكتعمر. يعني انتي هذا يقدر يجيك هنا يجيكي رائع. فهمتي شنو بغيت نقصد لك؟ الا بغيتي دونك هانتوما فكتبقى لكم هذه لولو. ما عرفتش تقدر تجيكي غريبه. 500 درهم غير كونتورينغ يعني غير هنا وحده هنا وحده هنا 500 درهم 500 درهم. السلامه ربي يجيك الصحه. امين يا ربي. ميرسي. سلام واش لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله ميرسي. دونك فبالنسبه لهاد لابا كيبقى لكم 3200 درهم اللي هي 64000 ريال 3200 درهم بين 320 اورو اللي هي 320 اورو. كاين هاد لاباك ديال 3300 درهم. جو زون بري فاطمه حميتي مرحبا. ريم صالح كاين البغاسلي ديال الفيس ديال 5700 درهم. الكلو 3500 درهم. السريتلا 11000 درهم يعني 1,20,000 ريال. هذا 19000 درهم. وهذا لو تيرني ديال 5000 درهم يعني 100000 ريال. الفيس دايره البنات 5700 درهم 114,000 ريال. لاباس الحمد لله الخديجه الله يكبر بك. دونك هاد لا باك ديال 3 دي مارياج ديال 3300 درهم 66000 ريال. كاين هاد لا باك ديال 3900 درهم 3900 درهم بين 380 اورو اللي هي 390 اورو. 3900 درهم 3900 درهم وبين 380 اورو اللي هي 390 اورو 78000 ريال. دونك 3900 درهم بين 380 اورو اللي هي 390 اورو. كاين هاد لا باك 3700 درهم 74000 ريال. 3700 درهم بين 360 اورو. عايشه دايرين 11000 درهم 1,20,000 ريال. البغاسلي اللي فيه لي كولور هذا ديال الغافينيتي داير 19000 درهم 19000 درهم ب 1900 اورو 1,180,000 ريال. بالنسبه لهاد لاباك د مارياج داير 3700 درهم 74000 ريال 3900 درهم. كاين هذا هانتوما داير 2700 درهم 54000 ريال. عندك داكشي زوين ما شاء الله الله يبارك فيك اميره ميرسي. دونك 2700 درهم بين 260 يورو اللي 270 اورو 54000 ريال. دي باغ البنات في متناول الجميع يعني كلشي يقدر ياخذهم بهذا لو بري. كاين هذا داير 2700 درهم هي 2900 درهم. فوالا فبالنسبه لهاد فهاد لاباك داير 2900 درهم 2900 درهم بين 280 اورو 290 اورو. 2900 درهم 2900 درهم بين 280 اورو اللي 290 اورو. 2900 درهم 2900 درهم بين 280 اورو. 2900 درهم بين 280 اورو 290 اورو. فوالا 58,000 ريال. بالنسبه لهاد لاباك اللي هنا 2900 درهم بين 280 اورو. عندنا هاد لاباك خاتم الزواج اللي وريتي 78 شنو سميتو
ما عرفش انا واحد فيهم زياد ولكن دير لي سكرين وصيفطوا لينا في واتساب. دونك هانتوما بالنسبه لهاد لا باك 3500 درهم بيان 350 اورو اللي هي 350 اورو 70000 ريال. كاين هذا ديال 2400 درهم بون باردون 48000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو. كاين هاد لا باك ندى جناح وي موجودين حبيبه ديالي. كاينين بزاف ديال لي موديل ديجا هادو اللي لابسه لكم هنا كاملين عندهم لي باك ديالهم. عندك واحد السلسله ب 700 درهم ديال الخريشات واش باقا عندك الميرا او ال نو حبيبتي جو بونس تبعت باردون نو ما بقاتش حبيبه ديالي. سينو الا بغيتي تناي ما يدخلوا ان شاء الله. سينو راه كاينين ديال 800 درهم كاينين ديال 900 كاينين بزاف. السلسله ديال 700 درهم تبعت هذيك ديك النهار. لا مازال شي وحده بون دوزي الواتساب حبيبه ديالي ونشوفوها لك الا كانت مازال نخليوها لك. نشوفوا هاد مبارك كلمين نعطيو واحد البلوك. دونك فبالنسبه لهاد لابا كيما كتشوفوا معايا ديال المغياج كيجي رائعين. فكما كتشوفوا معايا هانتوما ثلاثه نفتو لينا رحمه المسمودي حبيباتي سور كوموند دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا حبيبه ديالي. دونك هاد لاباك ديال 3700 درهم 74000 ريال. كاين هذا ديال غافينيتي صحيح وثقيل البنات وداير 3600 درهم ام جوجو سور كوموند لغادكو حبيبه ديالي. دونك هانتوما يرسي غير مع مرتك والله 3 مينيت. مريم الباتول مرحبا بك حبيبه ديالي والله يشافيك ان شاء الله تولي بخير وتجي عندنا مرحبا والف مرحبا. دونك هذا ديال الغافينيتي ديال 3600 درهم 72000 ريال 3600 درهم بيان 360 اورو اللي هي 72000 ريال 3600 درهم. كاين هاد لا باغ داير 2600 درهم 52000 ريال 2600 درهم بيان 260 اورو. دونك كيجي رائع بزاف فيه الكلو. اختي عافاك انا من فرنسا وكنسكن فاس بغيت الحوالق القضيب ديال العالم السلطان. ام سعد كداري دوزي الواتساب حبيبه ديالي و بوغ لانستون ما كاينينش ما نجيبهم ليك سور كوموند مرحبا. خيوط مبرومين سور كوموند حبيبه ديالي اوسي. دونك هاد لاباك ديال 2600 درهم 52000 ريال هي 2600 درهم بيان 260 اورو. كاين هاد لاباك ديال 20 كليف داير 3000 درهم 60000 ريال هي 3000 درهم بيان 300 اورو. 3000 درهم هي 60000 ريال 3000 درهم بيان 300 اورو. دونك كيما كتشوفوا معايا ديال 20 كليف حليلو كيجي رائع بزاف وكيبقى لكم 3000 درهم. كاين هاد لاباك ديال 3800 درهم هي 76000 ريال 3800 درهم. دونك 3800 درهم 3800 درهم 76000 ريال هي 380 اورو. فبالنسبه شحال من غرام احلام دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج ومرحبا حبيبه ديالي كنجاوبوا على كاع لي كيسيون سور واتساب اون بريفي بيان سور. فهذا اللي هنا 3800 درهم 76000 ريال 3800 درهم. كاين هاد لاباغ اللي هنا داير 2800 درهم 56000 ريال 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو 56000 ريال. وكاين هذا داير 3600 درهم 72000 ريال 3600 درهم بيان 360 اورو اللي هي 360 اورو واللي هي 72000 ريال 3600 درهم 3600 درهم بيان 360 اورو 360 اورو 72000 ريال. كاين هاد لاباغ هانتوما كيبقى لكم 4700 درهم هذا
4700 درهم ou bien 460 يورو اللي 470 اورو. 94,000 ريال. 4000 كي دايره أميرة أبيها السلسلة اللي بغيتي كي دايره. دونك هادي 4700 درهم هي 94,000 ريال. 4700 درهم. Bien sûr, Jamila Amoun. Bien sûr, حبيبة ديالي اللي بغيتي avec un grand plaisir. مرحبا. مليكاري شنو هي ما عرفتش. سرتلا واش هادوك ثلاثه دايرين 11000 درهم. 1,020,000 ريال. 1,020,000 ريال هي 11000 درهم بيان 1100 اورو. لا باغ المارياج داير 4700 درهم هي 94,000 ريال. 4700 درهم بيان 460 يورو. 470 اورو اللي هي 4700 درهم. كاين هاد لا باغ داير 2600 درهم 52,000 ريال. 2600 درهم ou bien 260 euros. 260 euros 52,000 ريال. عندنا هاد لا باغ داير 3100 درهم 3100 درهم هي 62,000 ريال. 3100 درهم هي 62,000 ريال. 3100 درهم ou bien 300 يورو 310 اورو اللي هي 62,000 ريال. هذا اللي لابسه لكم هنا نورمالمون كيمشي مع لونسومبل. دونك عندنا هنا لا باغ لي بوكل ولا شين بوندونتيف فالونسومبل كامل ديال 11,000 درهم هي 1,020,000 ريال. تكون كبيره تكون ممكن نشوف احسن موديل فيهم. أميرة أبيها واش كتهضري علاش؟ كنرجع للكومونتير ديالك ما عرفتش. دونك فوالا فهانتوما اجي ندي معاك واحد البلوك ناري. لا ميم كنتقاسمو الكره الارضيه والاكسجين. فبالنسبه لهاد لاباك ديال 3100 درهم هي 62,000 ريال. 3100 درهم ديال البنانه. دونك 300 يورو اللي هي 310 اورو اللي هي 62,000 ريال. 3100 درهم بيان 300 يورو اللي هي 310 اورو 62,000 ريال. كاين هاد لا باغ ديال الفيس ديال 4300 درهم 86,000 ريال اللي هي 4300 درهم. 4300 درهم اللي كانت 4300 درهم 86,000 ريال. 4300 درهم بيان 430 اورو 430 اورو اللي هي 86,000 ريال. دونك ديال